من 10 نص النهار على Cap FM. ل 11 درجين رجعنا لكم. اي اي قداش الوقت يتعدى فيسع، معاك احلام، معاك زياد، مع Good Vibes، معاكم انتم اللي تسمعوا فينا على ال Cap FM على 95 2 105 191 5 105 6. انتم تسمعوا في Good Vibes. وتوا وقيت توا نساء، هذه rubrique vraiment spéciale نساء، ولا حتى رجال باش يهديوا لنساهم. Rubrique spéciale نساء، موعدنا مع فقرة التجميل، فقرة جديدة، وباش وجدت معانا la ravissante، la belle، وهي قالت لي ما تقولهاش تحشمني، mais vraiment حلو streaming live وتعرفوا لي انا كلامي صحيح. معانا la ravissante، la belle رحاب، خبيرة التجميل. واو، جميلة وخبيرة تجميل، ça fait. مرحبا بك، اهلا بك. عسلامة، مرحبا. اهلا بك رحاب، اول passage عندك في راديو؟ Oui، اول passage. خايفة شوي؟ شوية. Ambiance cool في Good Vibes. اليوم باش نحكيو، باش تنصحنا انت كيفاش نختاروا مواد التجميل نتاعنا. باش نبداو ب des produits، خاطر انا vraiment كي ندخل تلقى une panoplie de produits، une panoplie de marques، ما عادش نعرف شنو اللي نختار، ما عادش معناتها اي مراة نتصورها كي تدخل، بالحق تدخل باش في un espace، شنو هما les critères de choix، شنو هو اللي يخليه bien sûr في un budget bien précis. وفما ساعات تلقى des produits d'une excellente qualité وبال avec بسوم vraiment معقول على الاخر، وهذا اللي بدينا احنا نحضروا فيه في ال off، قاعدة نحضر توا في اللي جاينا. تبعونا مليح واسمعوا رحاب، على خاطر رحاب باش تقول لكم كيفاش تختاروا les produits نتاعكم. Spécialement اختارت رحاب باش تحكي على الماسكارا والايلاينر اللي هما مهمين على الاخر، على خاطر اهم حاجة للمراة غزرة عينيها، والعينين نتاع رحاب اليوم. ما خليتكش تحكي. مش مشكل. احكي لنا. حاسيلو bref، اليوم جينا باش نحكيو على الماسكارا نتاعنا كيفاش نختاروه. لازم الماسكارا نتاعك يكون soin قبل ما يكون ماسكارا باش تبين به انت عينيك، donc لازم يكون فيه شوية فيتامينات، مجموعة من الفيتامينات اللي تغذي لك الشفرة نتاعك وتعاون لك شويفرك باش يطويلوا et tout. يتوالوا carrément؟ يتوالوا carrément، oui. نحكي لك على produit نجم عرفتك انت ما احنا توا نسمعوا dernièrement اللي الماسكارا اللي يطيح الشفره، c'est pas facile باش تمسح الماسكارا نتاعك، خاطر يبدا يابس على الشفره. يبدا يابس كي تحية قاعدة تحوط العين معاها. تفيتف، يبدا تفيتف مسيب. Exactement. هذه معناتها انت تنجم فما un produit اليوم، فما اللي يقوي الشفرة، بالعكس معناتها احنا نعرفوا المكياج il altère la peau، ينحي يطيح الشفره. نحكيو على un produit اليوم ينجم يكون موجود في ال marché نتاعنا qui prend soin بالشفره نتاعك، فيها soin، فيه des vitamines هكا. Oui، فيه des vitamines، فيه plusieurs vitamines، مش فيتامين كهو، في فيتامين E، في كولاجين، في huile d'argan. Donc اليوم نحكيو على فينا، تتهز فينا لل produit معين. نهز فيكم produit معين، خاطر انا بالرسمي نستعمل فيه ال produit هذا. نحكيو على الماسكارا الكولاجين نتاع لوليس. لوليس، la marque لوليس. La marque لوليس. لوليس، c'est une marque de quelle origine؟ ماركة تركيه. Très bien. Oui، ماركة تركيه. ابدعوا الاتراك. ابدعوا الاتراك. ابدعوا الاتراك، الحمد لله فما تراك في العالم. بالحق معناتها نحكيو على un produit soin، mais en même temps côté bon نجم يكون soin وبعد ما يعطيكش un volume ولا ما يعطيكش، ما يطولش الشفرة. Est-ce que فيه les critères هذوما aussi؟ Oui، الماسكارا هذا فيه les critères الكل، فيه les vitamines ويطول لك الشفرة وما يخليلكش الشفرة نتاعك رزينه على العينين، يخلي لك كل شفرة وحدها، وال pinceau نتاعو عرفتك اللي طيارة على الاخر، سيليكون. Donc, نحكيو على un produit parfait، je dirais. D'accord. Bon, نحكيو على produit parfait، mais يدخل في ال budget نتاعنا والا لا؟ C'est ça la question. وال prix نتاعو raisonnable معناها، والناس النساء الكل ينجموا يشريوه. انت ما قلتليش على ال prix في ال off، قلت لي surprise. اي surprise، لا، ال prix surprise. خاطر انا ما شريت حتى شيء. انت زعما قداه انت ماسكارا توا؟ Les mascaras قداش يعمل سومو؟ ما نعرفش، انا راني ما نمكيش برشا، اما اخر مرة شريت je crois في 60 50 حاجة هكا، نتذكر هكا le prix. ومن بعد اللي اخر ماسكارا شريته، انت عطيتني واحد mascara cadeau، عطيتني mascara و eye-liner، قلت لي هذوما جربهم باش كي نحكي عليهم تفهم انت de quoi il s'agit، et je confirme كلامك pour être honnête، حتى كي نحيه في الليل ما عنديش هكا التحويقه. ما يخلي، ما يمسخش العين وما يخليلكش direct. عرفتي؟ مازلت نحكي على انا اكثر منك ظهر لي، mais le prix بالحق قلت لي خليه surprise. نقول لك توا ولا خلي؟ لا، خلي توا، هذاك هو نحب نعرف. باهي، ال prix نتاعنا choc، 13 دينار و900. Non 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 non. 13 دينار و900، oui، 13 دينار و900. ماسكارا. mascara soin فيه des vitamines ويعمل لك volume، ما عادش تستحق باش تعمل cils à cils والفازيت هذوك من الكل، يعطيك volume pratiquement فيسع فيسع. واو، ما انا تشوكت، c'est vrai، من خير كي خليتها antenne هكا spontanée تتعدى، قلت لي باش نعدي باش نقول لك un prix qui va te choquer، mais vraiment بالحق je m'attendais، ما نعرفش، je m'attendais un prix، ما نعرفش، bon mais اي، الماسكارا الكل توا تسمع ماسكارا 30 40. هكا ما عنديش فكرة كبيره، mais احنا نحكيو اليوم على t'es sûre que c'est qualité؟ ولا لا؟ لا، حاله جربت انا. qualité، انت جربت وتعرف déjà توا. J'ai bien apprécié كيفاش قلت لي الفا tu essayes مش ما فهمت تفهم على de quoi il s'agit و pour qu'il y ait cette interaction. بعد critère de choix اللي احنا vraiment باش ناخذوا ماسكارا نتاعنا وناخذوه avec يبدا فيها un soin en même temps et ويعطي le volume ويعطي يطول الشفره. مشينا لبقية الغزره اللي هي l'eye-liner، وهذا انا نحب نتكلم، mais pour de vrai كي قلت لي ايلاينر، انا قلت لك انا eyeliner je suis pas du tout make-up، انا vraiment قلت لي كيفاش باش ما نعرفش نعمل eyeliner. Eh ben non seulement من بعد je te laisse تعطينا les critères، mais انا vraiment méga satisfaite كي ما نعرفش نعمل ايلاينر، وكي باش نحيه ساعة موني نغلط، عاد نبدا نصور ما يبلبزش، معناها نعملها، عرفت كي وليت نلعب شيخه وكل مرة يخرج لي تخرج لي forme، بس c'est ça، معناتها ريت كي نغلط نعمل coton-tige يتنحى من غير ما يخلي trace، من غير ما يبان، mais c'est extraordinaire، j'ai appris à faire le eyeliner grâce à toi، grâce à Lovely، mille merci، et j'ai un regard à chaque fois différent خاطر وليت نلعب نصور كل مره. فما انت تنجم انت كان فما برشا نساء ما يعرفوش يستعملوا الايلاينر وتحسها حاجة صعيبه. توا انت باش تجي خبيرة التجميل وتعطينا les astuces، mis à part d'avoir le produit Lolis، le eyeliner qui est vraiment super facile à appliquer، mais انت عندك l'astuce وعندك les critères. قبل l'astuce قول لنا critères de choix، كيفاش نختار الايلاينر؟ انا ما اخترتش، انا عطيتني قلت لي انت تعرف اللي العينين هي حاجة sensible في الوجه والكل، donc لازمنا ديما حاجات يبداو فيهم كما قلنا على les mascaras des vitamines يعاونوك. كلهم زاد ايلاينر هذا فيه؟ oui، فيه l'huile، معمول ب l'huile d'argan. اه d'accord. oui، ولا au même temps waterproof، وكي تنحيه بال démaquillant يتنحى فيسع فيسع، اما كي تقع ما كي تمسو بيدك ولا حاجة ما يتنحاش وما يتمسش، يقعد كيما هو. كنت نلعب انا وليت. ويعطي en plus que ça، عرفتك الاكحل اكحل معناها black. Black black، non mais un regard، هانا نشوف في عينيك انا. يعطيك، انا كان قلت كيفاش نعمل فيه الايلاينر، انا ما كنتش نعرفه، ما كنتش astuce، ما كنتش. Donc انت بالنسبة لك حتى كي باش تاخذ eyeliner، il faut vraiment faire attention que ça soit un produit، معناها un produit اللي فيه soin en même temps. Oui، فيه soin. C'est vrai، c'est un côté super important، مهم ياسر. نتاعك وما يضرلكش عينيك. وتبدا اللون اكحل داكن داكن. Black black. Black black. Black black. Women in black، اليوم عندنا un regard extraordinaire grâce à رحاب. رحاب، l'astuce اللي باش تعمل بها ليلى؟ انا نحكي على روحي personnellement، انا كي نعمل الايلاينر نتاعي نعمل ب scotch. D'accord. نحط سكوتش على طرف العين نتاعي ونرسم الايلاينر نتاعي، وفي دمعة العين نجي نعمل خط صغير. خط صغير وكاهو، c'est bon. C'est bon، في ال eye-liner، و en plus que ça الفوشه نتاع الايلاينر نتاع لوليس تعاونك على الاخر، معناها تمشي معك تطاوعك. قلت لك facile à appliquer، mais vraiment قلت لك ما نعرفش. ماهيش الخشينه وماهيش جويده، عرفتك اللي طاوعك في. تطاوعك في كي باش ترسم، فهمت ال eye-liner. Donc ça fait partie des critères de choix، هذاك علاش انت اخترت la marque. Exactement. باهي، le prix، نعاودوا نرجعوا احنا. نرجعوا لل prix، باش نقول لك encore une fois. وما حبيتش تقوله لي واحنا نحضروا البارح، ما حبيتش تقوله لي وانا نقول لك قول لي على ال prix. الايلاينر سومو 11 دينار 900. Non mais Oui، 11 دينار 900 اللي انت توا تلقاه في السوق، اقل ايلاينر تلقاه 20 دينار. ما 11 c'est pas de l'argent، surtout توا في l'inflation، كنا نحكي مع في l'inflation مع non mais pour de vrai، بالحق ولا؟ Oui، 11 دينار و900. Sûr مسو. Sûr مسو ما ما غليش معناها. ما غليش، اللي يعجبك في ال gamme نتاع لوليس اللي هي ماهيش غالية معناها. انت شكون adepte نتاع لوليس؟ عندك d'autres marques اما تستعمل فيهم، اما لوليس؟ اما لوليس معناها ال marque préférée نتاعي. C'est ta marque préférée، c'est clair، على خاطر franchement كي تشوف un produit avec des soins وفيه و facile à appliquer و qui répond à tous les critères، mais en plus اللي في un budget كيفنا هكا، c'est vraiment accessible à tout le monde. اي، والنساء الكل ينجموا يشريوها معناها. Voilà، exactement. ماهوش صعيب معناها، كما قال زياد بكري، فليس مع فليس يولي كذا. حتى كان انت معناها ما عندكش باش تشري، هذايا سوم معقول معناها باش نجم انت تشري بيه. C'est parfait. Vraiment, merci Rihab, merci. نورتنا studio avec ta beauté، avec ta marque Lolis اللي جيت تحكي لنا عليها اليوم. Vraiment, merci infiniment. إن شاء الله كل جمعة باش تعطينا des conseils pertinents. إن شاء الله. إن شاء الله. Des conseils pertinents كل جمعة. نقول لكم ال gamme لوليس وين تلقاوها، نعطيكم ال page معناها. تلقاو على انستغرام لوليس Tunisie officiel، page انستغرام. لوليس Tunisie officiel. لوليس Tunisie officiel، وكيف كيف page فيسبوك. لوليس Tunisie officiel، زوز officiel. C'est parfait. Donc les produits ou bien ياخذوهم en ligne من la page لوليس. Sinon disponible في تونس كاملة في les points de vente نتاع les ان شاء الله bientôt باش تبدا موجودة في عند من غير ما لا. انا تعبوني بالبنات ولا تقول لي واحدة clinique درا شنو، bref، anyway. لا لا، مانيش. Donc bientôt disponible في الكابون c'est ان شاء الله bientôt تلقاوها لنا موجوده. انا نلقاها عند لوليس. Merci infiniment رحاب، نورتنا. نستناوك الجمعة الجاية في rubrique الجمال مع الجميلة رحاب. ميرسي، عايشه. نرجعوا احنا تو موزيكا قبل الاخبار، السيدة المخرجه. Parfait، allez، musique.